باللي احتمالية ركلة جزاء. دوك نشوفوه ان شاء الله ونعاودو لكم من بعد. السلام عليكم، كما راكم تشوفوا رانا في ملعب تمامه، رانا في الشوط الثاني من المباراة. لحد الان المباراة راهي سلبية 0-0. اجواء في الملعب رهيبة، voilà كامل راهم متحمسين، الفريقين الاثنين راهم حابين يسجلوا الهدف في اقرب وقت. voilà ان شاء الله. وخروج.